جيهان هاشم تخلي اخوها بالسجن، واختها تقول لشهد الشمري ابتعدي عن جيهان هاشم لان راح تسوي لك بلوى كبيرة. مرحبا متابعينا الجديد بالقناة، يخلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصلك كل جديد. طبعا هاي كلش حفظتوها وانا تعودت اكلها لكم كل يوم. المهم يا جماعة الخير، جيهان هاشم نزلت وباركت الشهد الشمري، فاختها ايش قالت؟ قالت دير بالك تعيدين نفس الخطأ وتدخليها لحياتك، قصدها على جيهان هاشم. وبعدها رجعت نزلت story ثاني اخت جيهان هاشم وقالت لها طبعا ما يهمك احد، بعد ما شمرتي اخوك بالسجن انتي وامك حتى تاخذن راحتكم، راح بيها 15 سنة من عمره، الله ينتقم من عندكم. مشاكل العائلية اللي صار بين جيهان هاشم واختها، وحدة تتبرى من الثانية، وحدة تقول أنا ما عندي أخت، والثانية تقول أختي ماتت. مشاكلهم بدأت تطلع على ال social media. جيهان هاشم كل فترة تختفي بعدين تطلع مشاكل عائلية أو ويا ناس على ال social media. برأيكم هل فعلا جيهان هاشم ما تستحق أنه تكون صديقة شهد الشمري أو لا؟